السلام عليكم ورحمة الله. كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم وصفة للكحة او السعال الحاد، فعالة جدا عن تجربتي الشخصية. اقسم بالله الا وصفة جد رائعة، وقلت خاصني نبارطاجيها مع المتابعين ديالي، وطبعا حتى نتوما بارطاجيوها مع الناس اللي عزاز عليكم، حيت هاد الوصفة احسن بكثير من السيرو ديال الصيدلية. وإلا كنتو اول مره كتشاهدوا القناه ديالي، ضغطوا على زر الاشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم الجديد طبعا، وبارطاجيوه مع اصحابكم والعائله ديالكم باش تعم الفائده. اذا نبداو بسم الله على بركه الله في تحضير الوصفه. فعندنا هنايا طبعا اللفت اللي كيكون هو هذاك اللي كيكون احمر في الجانب، حنا كنقولوا ليه الكركوبه، ونص بصله. طبعا انا هنايا هاد الوصفه استعملتها البارح وعطاتني نتيجه، درت بلاتي نبارطاجيها مع احبابي باش حتى هما الا اللي مرض يا ربي السلامه ولا شي حاجه باش يتشافى منها. حيت اللفت اللي غني عن التعريف كيتوفر على فوائد صحيه، من بينها التحكم في مستويات السكر في الدم، كما انه مضاد للسرطان حيث كيحتوي على فيتامين سي اللي كيساعد في منع نمو وانتشار الخلايا السرطانيه. فهو من الخضروات الجذريه، عضو في العائله الصليبيه، يعتبر واحد من اهم محاصيل الخضروات في العالم حيث كيستخدم كغذاء وكدواء. وطبعا هنايا غادي ناخذ الحكاكه ديالنا غادي نحكوه فيها. انا استعملت الحكاكه رقيقه حتى كنسالي ديك الكميه ديال اللفت، يعني واحد الكركوبه. كنحكو معاه هنايا نص بصله. هاد الوصفه راه رائعه جدا عن تجربتي الشخصيه طبعا. وطبعا الا بغيتو غادي تطحنوا كلشي في مولينكس، يعني بحال المهم هو يصير بحال كريم. صافي هنايا غادي نخلط المكونات ديالنا، البصله واللفت. صافي كنضيف عليهم المحلول ديالنا اللي هو السكر، طبعا السكر حسب الذوق. انا هنايا درت كميه ديال السكر على حساب الدراري الصغار. كنضيف عليهم 3 المعالق ديال زيت العود. كنخلط المكونات ديالنا مزيان. هاد الوصفه راه ملي غادي تصايبيها هكايا ما غاديش تحسي بديك البصله ولا ديك اللفت، غادي يبان لك بحال شي سيروم. طبعا هنايا غادي نضيف ليه معلقه ديال العسل الحر اولا عسل عادي، المهم هنايا درتها غير على حساب الحلاوه، حيت ديك الحلاوه باش كيبغيوها حتى الدراري الصغار ما غاديش يحسوا بديك البصله ولا حتى بديك اللفت. صافي كنعجنها هكايا مزيان حتى كيذوب لينا داك السكر، حيت هو غادي يولي بحال الا قلتي سيرو، غيولي بحال السيرو طبعا، كيولي بحال هاد الشكل. ها هو كيفاش كيجي كريمي ومعسل. صافي هنايا كناخذ واحد القريعه كنديرو فيها هكايا، صافي وكنحطوه فيها. صافي المهم ملي كنعسو غادي ناخذ فيه 2 معالق هكاك وناكلوهم. صافي هنايا وصلنا الى نهايه الفيديو، كنتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم وتبارطاجيوه مع اصحابكم وحبابكم كي تعم الفائده. ونتلاقاو في فيديو جديد ووصفه جديده ان شاء الله، بالصحه والراحه وبالشفاء العاجل للجميع ان شاء الله.